بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك على هدى من ربهم. आप लोगों ने पढ़ा हुदम मिर रब्बिहिम, मिर रब्बिहिम नहीं, हुदम मिर रब्बिहिम, मिर रब्बिहिम। व उलाइका हुमुल मुफ्लिहून। इन्नल्लज़ीना كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. جزاك الله خيرا.